أهلا بحضراتكم معانا في قناة الأبيض تي في وحلقة جديدة من حلقات التوقعات، واللي هنتكلم فيها النهاردة عن أهم وأخطر توقعات ميشيل حايك للبنان في الفترة المقبلة. قبل ما نبدأ الحلقة ياريت تعمل لايك للفيديو وتشترك في القناة وتفعل الجرس عشان توصلك كل فيديوهاتنا أول بأول. ميشيل حايك بيأكد أن لبنان الغد لن يشبه لبنان اليوم ولا لبنان منذ 100 سنة، وإن داخل لبنان هيكون في أكتر من لبنان. وقال إنه مش بيتكلم عن تقسيم في لبنان، لكن قال إنه شيء مختلف هيغني لبنان. قال كمان ميشيل حايك إن الدساتير والقوانين برسم التعديل والتغيير، وإن الزواج المدني هيكون مسموح به في منطقة وممنوع في منطقة تانية، وإن مساحة لبنان هتتبدل، وأيضا النشيد والعلم هيشهدوا تغييرات. ميشيل حايك قال كمان إن الثورات هتولد ثورات وانفجاران داخل الثورة، انفجار بارود وانفجار قرار. قال كمان إن هيبادر الثورة لتبني الحل لإحدى المعضلات خارج الساحات، لكنه مفصل وفقا للأحلام. وقال كمان إن ساحات الثورة هتكون حزينة على أحد أهل الفن، وإن الثورة هتصدر ثوار، وإن المرأة هتدخل إلى قلب النار. كمان بيتوقع أن شخصية استثنائية من الثوار للحكم، وإن للثورة هتكون ملكة جمال. كمان بيتوقع أن ميشيل الظاهر وتحسين الخياط وبيار الظاهر أحدهم صورة على إحدى الشاشات. كمان قال أن الثورة هتحطم من نصبوا بعضهم آلهة، وإن الثورة هتطهر ذاتها وهتلفظ داخلها. كمان قال أن هتشهد الثورة مد وجزر وفترات انتظار. كمان بيتوقع ميشيل حايك استثمار كبير من ممتلكات الطوائف وتحويلها لبرامج صحية تعليمية وضمان شيخوخة. أيضا بيتوقع أن رجال دين هيعلنون استعدادهم للمثول أمام المحاكم وحجز حريات لرجال دين من مختلف الطوائف. كمان بيتوقع مصادرة أوقاف ووضع اليد على وضع الأملاك وفتح أبوابها أمام الناس. كمان شايف فتح ملفات خطيرة جدا لرجال دين من الفئة الكبيرة ونشوء جبهة إصلاحية تصحيحية دينية. شايف كمان ميشيل حايك أن الدولة اللبنانية وبعد أن اختارت رئيسها الجديد هتحوم حولها الكثير من الهواجس والتداعيات حول تلك الأراضي التي يتوقع الكثير من الأفراد أن يحدث لها شيء، وأن يحدث لها كثير من الأزمات والفرص الإيجابية. شايف كمان أن الوزير أشرف ريفي في كر وفر مع سعد الحريري، ومفاجآت كبرى في أسماء الشخصيات اللي هيتحالف معها ريفي. أيضا شايف بلدية طرابلس هتشهد تغييرات داخلية هتمنحها هوية جديدة. مسلسل الأعاجيب مستمر في مسيرة وأمن الدكتور سمير جعجع. القاضي رمزي نهري في مواجهة شمالية قاسية. سليمان فرنجية في أكتر من خطوة استباقية ومثيرة والناس في دهشة. وهج الحدث يخطف الأنظار من بكركي إلى الديمان. هيئة علماء المسلمين تلملم الجراح واسم الشيخ سالم الرفعي في الخط العريض. وبيتوقف الزمن حزينا لعدة أيام في البطرون. الجمال النسائي الشمالي في الطليعة. ضربة خاصرة الجيش اللبناني شمالا وقرارات عسكرية بمنع التجول. غضب بارود وغضب الطبيعة في الشمال. حدث مرتبط بمعلم ديني شمالي يبهر الناس. كلمة الله في حدث على مدخل مدينة طرابلس. اسم ميشيل سماحة من جديد. أصحاب الاحتياجات الخاصة في صلب الاهتمامات الرسمية. محيط نفق نهر الكلب مسرح لأحداث تشبه النفق. تحضيرات لمشاريع سياحية على امتداد مجرى نهر الكلب. الانتخابات النيابية لعبة ولعنة، والقانون الجديد موديل 61. اللعنة سارية المفعول على البرلمان والنواب والانتخابات. كتاب شكر وتفويض والتوقيع نبيه بري. ثغرة تتحول كرة تلج بين القوات اللبنانية والتيار الوطني الحر إعلامياً. ثنائية جبران باسيل ونادر الحريري يجمعها السبب وتفرقها النتيجة. منطقة المتحف مسرح لأكثر من حادثة وحدث. سيلفي بكاميرا الرئيس الحريري تصبح خبراً. أحداث سلبية في قصر وين لن تطفئ وهج مدينة جونيا مستقبلاً.
القاضيان بوغيدة وحمود في خطر. أحد توقعات وليد جنبلاط للمرحلة المقبلة خاطئ. مشروع الجنسية يعطي حقوقا للمرأة اللبنانية. بين معراب والضاحية تبادل هدايا. رئيسة اتحاد بلديات المتن السيدة ميرنا المر يوم في خط الدفاع ويوم في خط الهجوم والمعارك كتيرة. الآباء كميل مبارك وعبده بوكسم وأنطوان خضرة في مواقف هجومية دقيقة وخطرة. تحركات جريئة للمثليين في لبنان والمنطقة. موجة انتحار تجتاح المنطقة بينها وجه معروف. الضجيج يعيد اسم الدكتور زياد نجيم إلى التلفاز. الإبداع العالمي من صنع صغار لبنان. المرأة اللبنانية في قفزة نوعية في اتجاه الحكومة والبرلمان. النازحون السوريون يأخذون مكان اللبنانيين في المظاهرات. وسام للشاعر نزار فرانسيس في أكثر من محفل ثقافي. الوزير السابق روني عربجي يكرم. الوقت انتهى في ملف العسكريين المخطوفين. عهد لبناني جديد رحباني التوقيع. الإسلاميون خارج السجون وعرسال هم جديد. مريم سكاف نحو المواجهة. عون يفتح نافذة واسعة في ملف المعتقلين في السجون السورية. الحشيشة ستزرع وتقطف في عين الشمس. تيمور جنبلاط في قلب الحدث. الكآبة تخيم على منزل بهية الحريري. صدمة تطوير ملف نعيم عباس. مسار علاقات عون الحريري لن يشبه بداية العلاقة. عنكبوت الخطر حول جبران باسيل حتى في الاغتراب. عملية أمنية ضخمة تهدف إلى كسر ظهر العهد الجديد. حزب الله دون أي ترتيب في الزمان ما بعد حيفا وعينه على ما بعد القصير. كشف مخطط لاغتيال السيد حسن نصر الله وإخراجه للعلن وانشغال في مقر السيد. تهافت الناس لمشاهدة نصر الله في إطلالة غريبة. رجال حزب الله لن يكونوا بحاجة للتسلل للأراضي المحتلة لأنهم ينتظرون هناك ساعة الصفر. الجيش الإسرائيلي يتبين له أن رجال الحزب خلفه وليس أمامه. الحريري يستخدم علم النفس لخوض معاركه السياسية. والراعي في مصالحات سياسية. متابعينا الكرام، بكده نكون وصلنا معاكم لنهاية حلقة النهاردة من التوقعات الخطيرة لميشيل حايك للبنان للفترة المقبلة من 2021 وأيضا ل 2022. شكرا لكم على حسن متابعتكم. أشوفكم بكرة على خير ودمتم بكل الخير والحب والسعادة.